تخفيضات رمضانيه اللي يحطوها كل عام قبل رمضان، يحطوا عند Grand Frais، يديروا اللوز، يديروا بزاف صوالح اللي نحتاجوهم في رمضان ويديروهم en promotion. اليوم جيت معاكم le Grand Frais وجيت نشارك معاكم les promos اللي راهي في العسل، اللي راهي في اللوز، في المزهر، يعني كامل الصوالح اللي تستحقوهم من رمضان، اللي كيما العادة كل عام يحطوهم عند Grand Frais. اليوم جيت نشاركهم معكم البنات كيما العاده. ما تنساوش تبخلوا علينا بال j'aime وال commentaire البنات، فضلا وليس امرا، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. شوفوا البنات، هذا اللوز هنايا la qualité، النوعية جيدة هذه، يعني تقدروا تدوا حتى quantité كبيره، تحطوه في congélateur وما يخسرش البنات. اللوز يعني يقعد حتى ل 6 mois وانتم داسينه في congélateur، كاين اللي يدسو حتى العام. شوفوا، يعني كي دسو في ال congélateur ما يخسرش. فيه 800 غرام، راهم دايرين le prix تاعو ب 8.49. احسن عسل البنات، شوفوا العسل ال numéro 1، عنده نفس la qualité كيما تاع المرجان تاع البلاد البنات. العسل هذا راني déjà شاركته معكم hors promo، قلت لكم العسل اللي ندير به les gâteaux، المقروض، البقلاوه، يعني ديروا به كامل les gâteaux، يخرج لكم يعني الكاطو تاعكم بزاف بنين، نوعية جيدة البنات. راهم تاني حاطينو هذا تاع Grand Frais البنات، راهم دايرينو كيلو، دايرينو ب 6 اورو البنات. هذا كيلو راه ب 6 اورو. يعني صراحة اني نعطي لكم رايي في هاد les promos، يعني نضاري يديروهم beaucoup moins cher على هاد الخطره، يعني peut-être après يعني يزيدوا ينقصوا فيهم ولا يقعد هاد le prix، يعني ربي عالم. ضاري يعني un mois كيما دوكا قبل رمضان يحطوهم عند Grand Frais ويديروهم bon prix. العام اللي فات داروهم 3، تدو 3 ب 10 اورو. هاد الخطرة راهم دايرين واحد ب 6 euros، peut-être après عاودوا يبدلوا la promo. كاين تاني هذه برومو مليحة نفسها تاع العام اللي فات البنات في السميد Le Renard. احسن سميد اللي تقدروا تشريه هو هاد السميد Le Renard البنات، حاطينه فيه هذا الرقيق، هذا ال extra fin، هذا اللي راكم تشوفوا فيها وهنايا البنات. يخرج بزاف، هذا النوعية الجيده، ديروا به المطلوع، ديروا به المسمن، ديروا به كلش، هذه احسن marque. شوفوا البنات، راهم عندكم 10% offert في هذا Le Renard، يعني هذه تاع فيها 5 كيلو، 5 كيلو البنات، راكم رايحين تدوها 5 kilos et demi، 5 kilos et demi، parce que عندكم دي ها هي 5 كيلو ونص ب 7.75. كاين تاني هذه تمور جزائرية البنات، شوفوا مع السلايتو. شوفوا البنات، دايرينها 2.49 le kilo. قلت لكم راهم حاطين تجهيزات رمضانيه بزاف رايحة تساعدكم البنات، يعني des promos بزاف راكم رايحين تلقاوها. شوفوا معايا هاد القرقاع ولا هاد ال noix. شوفوا البنات، هذه اللي فيها 350 غرام، راهم دايرين لها le prix تاعها 5.99. بالنسبة للتمور حاطين، شوفوا، تمور الرياض، تمور المدينه، تمور جزائريه، تونسيه، مغربيه، يعني راهم حاطين هنايا بزاف la qualité تاع التمور. حاطين تاني هاد les figues، هذا الكرموس هذا ثاني البنات، حاطين des modèles différents فيه. هذه اللي فيها 500 غرام دايرينها ب 7.99. حاطين تاني هاد l'abricot هذا اللي فيها كيلو، دايرينها ب 7.49. حاطين تاني هاد المزهر هذا، la qualité تاعو مليحة هاد المزهر. شوفوا، فيها 1 لتر، هذه la bouteille كبيرة تاع 1 لتر، دايرين لها le prix تاعها 1.29. كاين تاني هاد ال sirop de glucose هذا تاع الجلوكوز، فيها كيلو ب 2.99. كاين هذه la levure هذه هنايا تاع الخبز، شوفوا هذه راهم دايرين لها le prix تاعها ب 2.29. كاين عندنا السكر glace تاني كيلو دايرينو ب 2.49 le kilo. كاين تاني هنا les cacahuètes البنات، الكاوكاو كيلو راهم دايرينو ب 5.99. كاين هنايا تاني noix de coco البنات، شوفوا noix de coco، عندكم تدو deux boîtes كيما هكا، فيهم كيلو bien sûr، non فيهم 500 غرام، فيهم 500 غرام، نكونفيرمي لكم شحال فيهم، 500 غرام، voilà. تدو زوج، يعني تدو كيلو، تدوه ب 6 euros، les deux ب 6 euros. كاين تاني هاد les feuilles de brick البنات، شوفوا معايا، رمضان نستحقوهم بزاف هادو، نوعية جيدة هذه تاع Grand Frais البنات. شوفوا راهم دايرينها 1.29، 1.29، فيها 10 تاع les feuilles. كاين تاني هاد les feuilles هادو راهم حلال، هادو تاع التورتيلا اللي فيها 18 pièces، دايرينهم ب 4.99. كاين تاني هاد la marque واحدة اخرى تاع السميد تاني، هذه تاني فيها 5 كيلو، دايرينها 7.29. Moi je préfère beaucoup plus تاع Le Renard. شوفوا كاين هنايا تاني هاد التمور هذه، شوفوا تمور المدينه، هذه فيها 5 كيلو تاع تمر، تدوها ب 19.90. وكاين تاني هذه فيها 2 كيلو ب 7.99. حاطين تاني البنات tomate concentrée، هاد la marque هذه هي meilleure marque اللي تقدروا تدوها في tomate concentrée. Déjà راني شاركت معاكم la marque فيها في la sauce tomate spéciale pizza، هذه بزاف مليحه، يعني مذاقها شباب. تاني كراهم دايرين هذه bon prix. كاين تاني هذا ال citron، كاين هذا الفلفل الحار، الهريسه، يعني كامل واش تستحقوا هنايا رمضان. شوفوا معايا البنات، كامل واش تستحقوا. شوفوا هنا باش ديروا بركوكس، باش ديروا الشعيريه، باش يعني هذا. هذا اللي راكم تشوفوا فيه البنات، العدس الاحمر هذا، ال corail هذا تاني بزاف صحي. شوفوا البنات، فيها كيلو ب 2.99 اورو. كاين هذا، شوفوا هنايا قليل وين تلقاو العدس، يعني تجي حبته كبيرة وحبته مليحه. شوفوا معايا، هذه حبته كبيرة ب 2.99 اورو. كاين تاني اللوبيا، هاد ال haricot blanc، هذه راهي تاني كيلو ب 3.99 اورو. كاين تاني ال sésame هذه، شوفوا هنايا ال sésame راه moins 50%، 1.50 اورو تدوها. كان le prix تاعو 3 اورو، تدو 1.50 اورو، 1.50 اورو فيها 250 غرام. الناس اللي راهي تحوس دير الشوكولا تاع دبي ولا راهي تحوس ب les gâteaux وتحوس على la pâte تاع ال pistache وما لقاوهاش، راهي كاينه في Intermarché، عفوا، في Grand Frais. البنات، راهي في Grand Frais هاد la pâte تاع ال pistache هذه. الناس اللي راهم يحوسوا عليها تلقاوها هنايا في هذا ال côté، وراهم حاطين فيهم الصوالح تاع les gâteaux. كاين عندنا تاني هاد les raisins، ولا شوفوا هاد الزبيب هذا، شوفوا النوعية تاعو جيده. هذه فيها شحال فيها من غرام؟ فيها 500 غرام. 500 غرام دايرينها le prix تاعها 2.89 اورو. شوفوا البنات، هنايا كاين تاني هاد les amandes en poudre، فيها 400 غرام، دايرينها le prix تاعها 5.99 اورو. يعني كاين صوالح c'est vrai des promos، كاين اللي لا. يعني j'espère يعاودوا، يعني قبل ما يكمل رمضان يعاودوا يديروا فيهم des promos beaucoup plus، يعني كيما العاده. اللوز effilé، هاد les amandes effilées فيها 400 غرام، راهم دايرينها ب 6.59 اورو. كاين تاني هاد ال noisettes en poudre 200 غرام، راهي ب 4.79 اورو. كاين تاني هاد الكاوكاو هكا اللي ماشي مقشر، هذه اللي فيها كيلو راهي ب 5.99 اورو. تاني البنات، من بين les promotions اللي راهم دايرينهم هنايا عند Grand Frais، شوفوا معايا هاد les moules هادو اللي فيها la boîte اللي فيها 2 كيلو. شوفوا، 2 كيلو راهم دايرينها ب 5.99 اورو. كاين هنايا تاني البنات la promo تاع la semaine، مازالت هاد les promos اللي راكم تشوفوا فيهم مازال لهم une semaine وحده اخرى. شوفوا هنايا هاد ال piment البنات، ولا هاد الفلفل الحار هذا d'origine تاع المغرب هذا، شوفوا شحال راهم دايرين له le prix تاعو، 99 centimes le kilo. معلومة مهمة للناس اللي راهم جايين جدد هنايا لفرنسا ولا ويحوسوا يعني magasin اللي يشرو فيه عندهم الخضر والفواكه نوعية جيده، تلقاو عندهم كامل يعني الانواع، اللي هو هذا Grand Frais. هذا Grand Frais فيه يعني غير صوالح ال frais البنات، يعني خاصة الخضر والفواكه تلقاو النوعية جيده، تلقاو كامل les marques اللي راكم تحوسوا عليها، خاصة يعني بالاخص النوعيه، la qualité، وتلقاو فيها كل شيء، اي حاجة يعني quel que soit يعني فراهي في la période تاعها، يعني تلقاو فواكه موسميه وغير موسميه au bon prix. بالنسبة les fromages ولا les yaourts ولا اي حاجة frais تلقاوها عندهم، وكامل les marques. خاصة شوفوا الخضر والفواكه، شوفوا معايا النوعيه، وتلقاو عندهم يعني des quantités كبيره، تدو واش تبغوا. شوفوا معايا البنات، اي حاجة تحوسوا عليها تلقاوها، وكل واحد يرفد يعني واش راه باغي. هذا بالنسبة للناس اللي راهم جايين جدد ولا مازال ما جاوش، زعما معلومة ليهم في هذا ال magasin تاع Grand Frais، parce que اول مرة نشاركوا معاكم. واذا يهمكم يعني تشوفوا les promos à chaque fois تاع Grand Frais، خلوا لي في التعليقات ونبدا نديرو لكم chaque semaine. شوفوا معايا البنات، يبيعوا كل حاجة جديده، ال persil، تحوسوا على النعناع، تحوسوا على ال coriandre، تشوفوا كل حاجة يبيعوها جديده، كامل هاد الاعشاب، هاد العطريات، شوفوا تلقاو عندهم كل حاجة جديده. شوفوا هنايا ال romarin، شوفوا تلقاو عندهم كل شيء كل شيء كل شيء. شوفوا، وهذا ال magasin هذا تاع Grand Frais كاين في كامل اوروبا، يعني تدخلوا في جوجل وكتبوا Grand Frais يخرج لكم اقرب واحد ليكم. كانت واحدة أخت في التعليقات كانت تقول لي نحوس على الوصفة تاع الغريبية، يعني كل واحد واش يقولها. يعني احنا في الجزائر نقولوا لها الغريبية، يعني هذه حلوة تقليدية يعني تاع ناس بكري يديروها. واحدة خلت لي في التعليقات وكانت تحوس على الوصفة، يعني وصفة ناجحة 100%، يعني حتى المبتدئين يقدروا ينجحوا فيها. راح نشارك معكم هنا في هذا الفيديو، يعني مقطع صغير ونشارك معكم الوصفة تاع الغريبية. شوفوا اللي تجيب متشقة، يعني كيما تاع العجايز تاع بكري. يلا بسم الله. الوصفة تاعنا بسم الله، يعني وصفة بزاف سهلة، يعني ديريها في رمشة عين تكوني كملتي الغريبية تاعك. انا هنايا عبرت بالكاس، يعني ما راح ندير quantité كبيرة، ودوك تشوفوا ال quantité اللي تخرجها لي. درت كاس تاع sucre glace وزدت له كاس تاع زيت ونزيد له ثاني كاس تاع سمن ذايب. هنا يعني نذوب في السمن، خدمت بهذا السمن تاع مدينة هذا. شوفوا، نعاود لكم: كاس sucre glace مع كاس زيت وكاس تاع سمن ذايب. بالنسبة اللي تبغوا يعني تكبروا، ديروا غرفيه ولا ديروا يعني bol كبير ولا كيما تبغوا، المهم نتوما تلتزموا بهذه المقادير، اللي هو عبار تاع sucre glace، عبار تاع زيت، وعبار تاع سمن ذايب. بنات، هنايا بعد ما بعد ما ذوبت السمن تاعي، ها هنايا تخلوه يبرد bien sûr. شوفوا، بعد ما يبرد لكم غير بال fouet هنايا وتخلطوه حتى تحصلوها يعني على شكل كريم الخليط هذا. لهم البنات هنايا شوية مكسرات، يعني هنايا على حسب ما تبغوا، كل واحد يبغي ال quantité اللي يديرها، يعني نتوما والذوق تاعكم. يعني انا درت انا غير شوية هنايا عيني ميزاني. انا هنايا كان عندي شوية جلجلان، يعني ال sésame، مع شوية كاوكاو ولا لوز ولا اللي تكون عندكم، خلطوه نتوما لهذا الخليط، ومن بعد نليموه بالفارينه وقرصه يعني تاع، ما تنساوش الملح، الملح ضروري جدا في الحلويات. نزيدو قرصة تاع الملح، وثاني نديرو نص علبه، انا في الكاس درت ربع علبة تاع la levure chimique، واذا نتوما درتو bol ديروا نص علبه. هنا البنات انا تبان هذه la quantité تاع la levure chimique، درت ربع، وانتم الا درتو bol كبير، يعني quantité كبيره، ديروا نص علبه. هنايا بعد ما لايمت انا العجينة تاعي، شوفوا هذا هو القوام تاعها، شوفوا القوام تاعها كيفاش يكون، وراح نشكلهم كريات يعني حوالي 50 غرام. البنات هنايا بعد ما شكلت الكريات تاعي، شوفوا هنايا جاتني واحد 28 pièces ولا هكاك البنات، يعني 28 حبه غير بكاس، يعني شوفوا شحال قطعت لي. واذا نتوما زدتو deux، يعني زدت اذا عبرتوا بال bol راح تجيكم deux plateaux. البنات هنايا الغريبيه تاعي، شوفوا بعد ما طابت البنات، شوفوا كيفاش تجي مشقه. يعني السر تاع النجاح تاع الغريبيه اللي هو هاد التشققات اللي راكم تشوفوا فيها، شوفوا كيفاش تجي مشقه، تجي شكلها بزاف شباب. هنايا وهي حامية نروح نديرها يعني نديرها شوية sucre glace من الفوق البنات، وتكون الغريبيه تاعنا واجده. وكل ما قعدت لكم يعني حطوها في boîte à manger، حطيها يعني في حاجة مبلعه، ويعني le lendemain تلقاوها تزيد طرية beaucoup plus على اللي كان، يعني كل ما تقعد كل ما تزيد تطرى.